الأشاوش الصمود، قوات الشعب المسلح الباسلة، التحية لكم أينما كنتم، والتحية للاستخبارات العسكرية، والتحية للمواطنين الغيورين الما برضوا في بلدهم، التحية لكم، والتحية لأي زول مناضل، والتحية لأي كنداكية في الفيسبوك، في التيك توك، في الواتساب، وهي بتتكلم عن وطنها. تحية لأي كنداكي، والتحية لأي زول بيحب وطنه، تحية لكم. بالنسبة الكتيبة التابعة لمالك عقار، هاي مع والله يقسم بالله زي ما بنتكلم في الطعن، والطعن ده يا جماعة كثير جدا جدا، والخطة والمؤامرة كثيرة جدا جدا على الشعب السوداني، والشعب السوداني واقف معه رب العالمين، وأي خطة بتتكشف، أي خطة مؤامرة على الشعب السوداني هي بتتكشف، لأنه بعزيمته، بتوحيده، بتوحيد صفه، بتوحيد جيشه، بتوحيد ربه سبحانه وتعالى. الشعب السوداني لن ينزل، الشعب السوداني لن يتخاذل إلا والعملاء والخونة الداخل الشعب السوداني، الله ينعلم في الدنيا وفي الآخرة. أحيي كل من وقف مع قوات الشعب المسلح الباسلة، وحيي كل من وقف مع الشعب السوداني لإنغازه من الهوية والمؤامرة الأماراتية. أحيي كل من وقف من أجل التراب والوطن. أحيي أي زول رفع شعار جيش واحد وشعبا واحد. أحيي أي زول حتى لو ناضل بكلمة بأنه هذا السودان العظيم، لأن يا جماعة السودان ده هذا المؤامرة دي مؤامرة كبيرة جدا جدا، والمؤامرة دي أي زول إذا كان ما وقف معاها أقسم بالله ما سوداني، ولا حيقيف مع الشعب السوداني، ولا حينقذ الشعب السوداني. الناس ما تضحك، تسيب المؤامرة يا قحاطة، يا قحاطة، يا أحزاب، يا فلول، سيبوا المواضيع دي كلها. لو هام الفراس كنت انغزوا السودان، انغزوا السودان من المؤامرات الخارجية وليس من الدعم السريع. الدعم السريع ليس له وجود في الأرض، انتهى. الباقين ديل باقين متفلتين وناس نهابين، ولكن المؤامرات الكثيرة اللي هي من دفعة ونازلة زي المطر على الشعب السوداني، اتلموا وتوحدوا، اتوحدوا في هذه الظروف يا قحاطة، يا أحزاب، يا مرتزقة، اتوحدوا أبناء الشعب السوداني، اتنحدوا على هذا الخيانة اللي هي نازلة على السودان، والمؤامرة النازلة لتقسيم السودان، والمؤامرة على تقسيم الكعكة السودانية. زي ما قسموا الجنوب دارين يقسموا دارفور بالمؤامرات، بالعملاء، بالخونة، بالخونة. اتوحدوا يا الشعب السوداني، اتوحدوا كل زول في واصل التواصل الاجتماعي، اكتب جيشا واحد وشعبا واحد، لا اساس انه تمشي لكل العالم. اي زول عنده حرارة في قلبه، عنده وطنية في قلبه، يطلع في الشارع، يطلع في لايف، حتى لو تصوير دقيقة فت واحدة، يقول شعبا واحد وجيشا واحد. هبطوا الحونة، هبطوا المرتزقة، هبطوا الخاينين، هبطوا كل من عليه نظرة في السودان، هبطوا من كل عنده مؤامرة في السودان، هبطوا أي دولة مرتزقة، هبطوا أي دولة مؤامرة، هبطوا أي دولة دارت تقسم الشعب السوداني الأبي. هبطوا يا السودانيين، هبطوا يا سودانيين، هبطوا يا الشعب السوداني، اطلعوا يا الشعب السوداني، اطلعوا، هللوا، كبروا، اطلعوا بالشوارع، اطلعوا في المنابر، اطلعوا في الجوامع، اطلعوا يا سودانيين، اطلعوا على الخونة. جيشا واحد شعبا واحد، ولا لامت عون الجبناء. الله أكبر والعزة للسودان، الله أكبر والعزة للسودان، الله أكبر والعزة للسودان. اطلعوا يا سودانيين، اطلعوا بتهليلكم، بتكبيركم، بدعواتكم، بركعاتكم. اطلعوا يا سودانيين، اطلعوا على المؤامرة اللي هي جاية على السودان نازلة مطر. الآن قوات الدعم السريع هو العالم والخونة والفلول والناس المتآمرين على السودان عرفوها بأنه خلاص ليس لها وجود في الخرطوم، وبقوا يدخلوا مرتزقة ويلبسوهم دعم سريع وخلوهم ينهبوا ويختزبوا وينتهكوا عروض الناس ويقتلوا الأبرياء. ويضربوا المواطنين. اقفلوا شوارعكم يا سودانيين، ترسوا شوارعكم يا سودانيين، ترسوا يا ناس الحارات، ترسوا شوارعكم، ترسوا شوارعكم، اقفلوا بيوتكم، اتكاتفوا، انضموا، توحدوا على اي مرتزقة واي حرامي بيتبع لبس الدعم السريع. وناس الدعم السريع هم داخل الخرطوم الان. ناس الدعم السريع الان حاليا قلنا بينهبوا، انهبوا مع المرتزقة اللي هم جايين متدخلين مع المرتزقة. الان القوات اللي فضلت من الدعم السريع تنهب وتغتصب، وليس ناس قضية، وليس ناس استلام، وليس ناس سلطة، بل هم اسياد نهب واغتصاب وخراب للبنيه التحتية. اصحوا يا سودانيين، كلنا سودان، شرق سودان، غرب سودان. اصحوا يا سوادنا، اتوحدوا يا سوادنا، اتوحدوا للمؤامرات الدولية والخارجية، اتوحدوا للخونه الداخل السودان، اتوحدوا للناس الدارين يبيعوا تراب الوطن، اتوحدوا للناس الدارين يبيعوا دارفور، اتوحدوا للناس الدارين يهدموا البنية التحتية بتاعت الخرطوم. اصحوا يا سودانيين، اقيفوا بعض يا سودانيين، اقيفوا بعض. مالك عقار، مالك عقار، اي جنجويد، اي مرتزقة، اي زول جاي معاك بيقول انا تابع يا مالك عقار، والكلام ده خط احمر ليك يا مالك عقار. ابعد قواتك، ابعد قواتك والتشكيليه اللي انت بتعمل فيها، المؤامرة اللي انت بتعمل فيها بانه يا اخي يخربوا عشان يطلعوك للخارج وتخلي ناس الدعم السريع يقاتلوا وينهبوا في الخرطوم براهم، دي وليس وطنية يا مالك عقار. يا تبقى وطني واحد، وشك واحد، ودربك واحد، وجيشك واحد، يا اما المؤامرة معانا ما بتنفع، ما بتنفع اي مؤامرة. والتحيه للشعب السوداني الابي، والتحيه لاي زول بيسمع الزعيم عبد الله العميري. تحية لكم اينما كنتم.